نتزوجهمش نساوني، c'est tout. ليا ولجميع النساء المغربيات اللي كيتعرضوا للظلم، كيتعرضوا للنكران الجميل. أصعب حاجة هو شي واحد ينكر لك الجميل، كيفاش طلع ودار الفلوس على ظهرك ويلوحك، يقولك عمرك ما دخلتي نسا طرود الحليب. وعندي les preuves de tout، c'est ça le truc. ما مشيتش بتا حراميات، ما مشيتش مع بتا حراميات. كون مشيت حراميات كون راه دايرة النص في سميتي دابا. انا ما درتش بحساب هاد النهار. والقانون عندنا خصو يتبدل، خصو يتبدل، خصو يتبدل. خاص اقتسام الاموال المكتسبة خلال الزواج تكون تلقائية. مادة 49 تفعل تلقائيا، درت سواء درتو ما درتوش ديك الوثيقة في الزواج. ولاو بحال الميريكان، بحال فرنسا، بحال كندا، كلشي عندنا مشكل ديال الفلوس après الطلاق.